هذا التحليل تاعو في المستوى ماهوش في المستوى، ولكن لكان يقعدوا في النظرة هذيك كما كتبتها انا ونقراها لكم نتاع الصم والبكمن: مؤسسة لا تتكلم عندما يجيب الكلام هي مؤسسة أبكر. مؤسسة لا ترى ضرورة الاتصال عندما تدعو أقصى الضرورة لذلك هي مؤسسة عمياء. مؤسسة تنقصها القدرة على الاستماع الجواري هي مؤسسة أصم. هذه الحقيقة. هادو هما les trois axes fondamentaux sur lesquels vous devez arriver à une solution. J'insiste énormément. C'est pas un problème technique. الناس كل قرية الزمياطي. C'est pas un problème technique. C'est un problème tout simplement d'être algérien, de s'assumer en tant qu'algérien, de défendre l'Algérie. هذه المشكل، de défendre l'Algérie. أنا مانيش فاهم، نقول لكم بكل صراحة. وقت يقول لك دير هاك دير هاك دير هاك دير هاك، وقت يقول لك دير هاك دير هاك دير هاك دير هاك، نضلوا نتكلموا هاي هذيك دعاية هذيك دعاية. هي مد المعلومة الصحيحة، هذيك الساعة تقدر تكافح الدعاية. كيفاش تحب تكافح الدعاية؟ دعاية أخرى ما نحلوش المشكل، نقعدوا في دعاية فوق دعاية فوق دعاية، نوليو في روح جبل زبربل تما نقعدوا ندورو. دونك الخية الثانية.